واش عارف علاش خدمتي بزاف وما وصلتي لوالو؟ حيت كتخدم على حلم ماشي ديالك. فيق قبل ما تضيع حياتك. كاين واحد القرار الا ما خديتيهش دابا غادي تبقى عبد للظروف طول حياتك. القرار هو وقف تبرر وبدا حياتك وبدا تتحرك. راه ماشي الناس اللي حابسينك، راه انت اللي معود على الراحة، والراحة هي العدو الرقم واحد للنجاح. الا كنتي كتسنى الوقت المناسب راه عمرك ما غادي تبدا. الوقت المناسب هو دابا. كاينين الناس غادي يضحكوا عليك دابا، ولكن غادي يصفقوا ليك من بعد. صبر وكمل. الطيبوبه الزايدة كتفقر، والصمت كيقوي، والوحدة كتصنع الرجال. الا فهمتيني تابع فكرة وديع. اسوأ شعور تشوف الناس اللي بدات معاك وصلات وانت مازال في بلاصتك. التغيير كيبدا اليوم. الا ما استثمرتيش في راسك راه عمرك ما غادي تخرج من الدائرة. راه الحقيقة قاسية ولكن منقذه. النجاح ما كيجيش بالصحبه الكثيرة، كيجي بالوحدة الطويلة. الا كنتي واجد لهاد الطريق تابع القناة. هاد الفيديو ماشي لاي واحد، غير اللي باغي يبدل حياته بصدق. فإلا انت واحد منهم فمرحبا بك. حبس تضحك على راسك، راه الوقت سالات. غادي نهضر معاك بصراحة، بلا موسيقى بلا تزيين. فإلا ما تبدلتيش دابا فراه غتفيق من بعد نادم. في هذا الفيديو رسالة قاسية ولكن منقذة. الوهم اللي عايش فيه، كنعسو وكنفيقو وكنقلبو في التليفون وكنضحكو وكنقولو غدا، ولكن العمر ما كيتسنى حتى واحد. اخطر حاجة دابا هي حاس براسك مرتاح وانت ضايع. علاش حياتك ما تبدلاتش؟ حيت كتخاف تخسر، وكتخاف الناس تهدر، وكتخاف تبدا وتفشل. ولكن عارف شنو هو الأسوأ؟ تبقى في بلاصتك حتى تخسر حياتك كاملة. من اليوم خاصك تختار، يا اما تعب اليوم يا تندم العمر كامل. ما كاينش طريق ساهل، ولكن كاين طريق تستاهل. الا وصلتي لهنا فراه ماشي صدفة، راه فيك واحد الصوت باغي يفيق. ما تخليش هاد الصوت يسكت. اشترك في القناة وخلي التغيير يبدا دابا.